وال50 كيلو ذهب، بعد كم ساعة دوروا عليه بتلاقوه بمغارة الحارة، بكون وصلته الإشاعة وصدقها وراح يدور. أنجدوني. بس مايكف غالي جديد على الساحة، يعني من زمان غايب. شو بده؟ الشرع وصل، يخلص دوره خلص. بن لادن وينه؟ سنة بنحكي عنه، سنة الجاي مش موجود. يأتي مناف طليس ليستلم زمام الأمور في البلد ويوحد سوريا. أنت من شبيحة الأسد. فخامة الرئيس السابق دفع 100 أو 200 دولار لحتى يسلحوا الدروز ضد أولاد البلد. أنا لما بيجي حدا بده يقتلني، إذا بليس بخلصني بمشي حدا. خريطة تبعيت سوريا اليوم غير خريطة سوريا نهاية 26 مطلع 27. بيبقى في عندك شقفة من دمشق فقط السوريين. وين في جيش عربي سوري؟ وين هو الجيش السوري؟ العلويين مايك، شو التوقع؟ بدها تصير مدينة أشباح ما فيها بشر. بقتلوا العالم وبياخذوا سبايا باغتيالات، في اختفاء. فيدرالية أو وصاية دولية أكثر؟ من منطقة لمنطقة بدك تقطع معبر. وضع.